شنو اللي وقع لكم؟ شنو كيجيوك اختي؟ شنو كيجيوك؟ بنتك. بنتي واحد عندها ترابي صغيره. نعم، شحال تقريبا، شحال تقريبا، شحال في عمرها تقريبا اختي؟ عرفتي، تعازينا الحارة لهاد الناس هادو، والله الا بقاو فينا بزاف. هادشي هذا كيقطع في القلب. الحاجة اللي صارت الانتباه ديالي انا هو ان داك الحي هذاك، على ما سمعت، قال لك بانهم عاطينهم قانونيا انك تبني جوج طبقات. السيد طالع بربعه ديال الطبقات، وبزاف الناس في ديك الحي لما كيقولوا كيبنيو ربعه ديال. اذا المقدم فينا هو؟ بغينا نعرفوا داك المقدم علاش كيتخلص. شو خص المقدم ديال داك الحومه اللي كلاه يجي يخرع، اللي كلاه يجي يحطو ويتحاسب ويتربى. هاد الناس هادو راه في الرقابة ديالو هو. اذا هاد الناس هاد الجثث هادي ما خصهاش دوز مرور الكرام. المقدم خصو يتحاسب، اللي كلاه يجي يخرع.